في دوار صغير وسط الجبال بدات الحكاية ديالي. كنت كنشوف الوالد كيتقاتل مع الأرض، كيشقى باش يجيب لقمة العيش، وكنشوف أمي كطحن في الحياة بالصبر ديالها. القراية ما كانت حل، والخدمة ما كايناش، كلشي مسدود بحال ديك الزنقة اللي ما كتعطيك حتى مخرج. كان الحلم ديالي كبير، ماشي ديال الثراء، ولكن غير باش نلقى شي حياة نقدر نعيش بها بكرامة. في واحد الليلة جلسة مع الصحاب، بداو كيهضروا على الحريق، قالوا إلا وصلتي لأوروبا غادي تبدل حياتك، غادي تولي إنسان آخر. هاد الكلمات كانت كافية باش تشعل في قلب النار. جمعت شوية ديال الفلوس، تسلفت وبعت شي حوايج، وخديت القرار اللي كان غادي يغير كلشي. ودعت الوالدة، كانت واقفة في العتبة ودموعها كتنزل بحال الشتا. ما قدرت نشوف في عينيها. آخر كلمة قالتها ليا: الله يرضي عليك وليدي، رد بالك. ما عرفتش أن هاد الكلمة غادي تكون آخر دعوة غادي نسمعها منها. وصلنا لواحد المدينة الساحلية فيها كيتجمعوا الحراقة من كل بلاصة، وجوه كلها حاملة نفس الحلم. كانوا الناس كيشوفوا فيك بحال اللي كيسولوك واش غادي نوصلوا كاملين. تلاقينا مع السمسار اللي غادي يدبر لينا الرحلة، واحد الوجه اللي ما كيبانش فيه الرحمة. خدا الفلوس وقال لينا كونوا هنا مع المغرب. مع غروب الشمس بدات المغامرة. ركبنا واحد القارب صغير فيه أكثر من 50 واحد، كان مزاحم وكل واحد داير معاه الزاد ديال الحلم والخيبة. القلب ديالي كان عامر خوف، ولكن قلت مع راسي ما غاديش نرجع، يا نعيش يا نموت. البحر كبير والليالي فيه طويلة بحال الكوابيس ما كتساليش. أول ليلة الناس كانوا ساكتين، غير صوت الموج وصوت الأنفاس المضطربة. كل واحد شايف القدر قدام عينيه، هل اللي كيدعي، هل اللي كيبكي في الصمت، واللي عينيه غادية بعيد، يمكن كيتخيل ولاده ولا والديه. البرد كان كيتغلغل في العظام، والجوع بدا كيدير خدمته. الماء اللي جايبين معانا بدا كيقل، والماكلة ما كافياش. كل نهار كنقول مع راسي غدا غادي نوصلو، ولكن الغد كيجبد الغد، والرحلة مازال طويلة. في واحد الليلة البحر بدا كيهيج، القارب بدا كيتمايل، والغوات بدا كيغطي على كلشي. كنت جالس في النص كنحاول نتثبت بأي حاجة. واحد الدري صغير كان حدايا، كان ساكت وعينيه كيدوروا بحال كيسول علاش. الرياح كانت قوية والموج كيرتفع بحال الجبال. السمسار اللي كان معانا بدا كيغوت شدوا مزيان شدوا مزيان، ولكن القارب كان ضعيف قدام قوة البحر. حسيت براسي صغير قدام هاد الطبيعة اللي ما كترحمش. فجأة الموجة الكبيرة جات وكتسقط بحال الجبل. القارب تقلب، الناس تفرقوا في الماء، الغوات، الغرق، والموت كيشوف لك في عينيك. حاولت نغوت، حاولت نعوم، ولكن الماء كان بارد بحال الجليد. كل ما كنطلع الفوق كتحني الموجة راسي. في ديك اللحظة شفت حياتي كلها قدامي، شفت الوالدة، شفت الضحكة ديال الطفولة، وشفت الحلم اللي جابني هنا. قلت مع راسي واش كان يستاهل؟ البحر يسرطني واخا نتشبت بالحياة لحتى لآخر نفس. أنا هاد الحروف كنكتبها من قاع البحر باش نوصل صوتي. الحلم اللي كنت باغيه حقه غرق معايا. ما كاين ما أغلى من الحياة. قولوا للناس اللي باقين في دوارنا راه الحلم الكبير كيتدفن في البحر الكبير. ما كاين ما أحلى من الضحك ديال الوالدة ومن خبز الدار ومن الشمس اللي كتعل فوق أرضنا. اللي بغى يهاجر يهاجر بحلمه، ولكن يتهلا في حياته، حيت الحياة أغلى من كل شيء.